classe هذه عالمية. شنو الاولاد؟ باش تخليوا ال matériel هوني؟ matériel، ما جبنا حتى matériel. bonne chance حتى. حطوهم برجولية على السهرية القمقومة هذه، ال matériel تستحقوا انت اكثر منا. هاك صلحت لك batterie. اسمع، تو نكلم لك جماعة اصحابي الاخرين يشوفوا لك d'autres instruments، يجعلوا لله. ها؟ ايش هذا؟ عايشك حتى. بعدك حتوم. اشكر. هاي بطاقتنا نتاعنا. تنساوش بطاقاتكم الاولاد. تعرف، عندي سنين على سهرية كيما هذه في البلاصة هذه. عجبتك السهرة؟ عجبتني برشا. أنا غدوة إن شاء الله باش نبدا les analyses médicales نتاعي. نحب نرجع لهنا نلقاك مع الصغار تحضر في ال concert نتاعك. OK. bonne chance. تصبح على خير. تصبح على خير. عليهم تصاور. اسمع، كيف نلقى منهم تزيناهم في بيتنا؟ ما لقيت ما نحط بحذا راسي. شوف لنا تصويرة star ولا حد معروف. ملا ماه قربحها صالة كامل. ريت ما فهمتش انا مختار كان صارت الموزيك. البنات حبوشكم نعاونكم؟ لا يعيشك لي في روحك. إذا ركب لي اللوحة. زوروني كل سنة مرة، حرام تنسوني بالمرة. bien الاولاد، يعطيكم الصحة. يا مالي الشام ويلا يا مالي طال المطار. باهي وسام، هاي برا برا جيب الطول هذوك من غادي عايش ولدي. نزار منال، هاي دخلوا ال batterie. شوف هاي جرب ركبها غادي عايش ولدي. نجم تركبها وحدك معه. bien. هاي هاي كملك الطاولة هذيك. حط الطاولة. اه شريف. اهلا بيك. ça va؟ لاباس؟ والله حاطط، والله يعطيه الصحة، كل شيء صار وباقي شاد صحيح. شنو؟ رميت عليه الصحبة؟ انت من صحبة؟ هي على روحي وانا على روحي، ما بيناتنا شيء يعجبكش. اسمع شريف، بربي كشنابر ما تنساوش سكروهم بالباهي، خير ما تعاود لنا كنت عزقة نتاع البارح. اش قولك تبي تعس عليهم انت كيف الحكاية غايدتك؟ اسمع شريف، يظهر لي البارح شفتك كي تشبهت عليك خارج من صالة الموزيك. طارق انا عندي تتجوز ابن عمك يعني احنا جايين النهارده ناخد. Bien الاولاد، يعطيكم الصحة. باهي شكون يذكرني وين وصلنا آخر مرة؟ بدينا نتعلموا في ال solfège. Très bien. Alors ال solfège باش يسهل لنا فهم الموسيقى والخدمة على les instruments، d'accord؟ Bon ما عندناش piano c'est pas grave، نعملوا مراجعة. D'accord؟ حاضرين؟ حاضرين. 4 3 2 1. Do ré mi fa sol la si do si la sol fa mi ré do do ré mi fa sol la si do. Bien، تو باش نطلعوا درجة على ال ré. Ré mi fa sol la si do ré do si la sol fa mi ré do. شديناها بالكمشة. نعاود، ركزوا الاولاد، ركزوا ديما على ال ré. Ré mi fa sol la si. Bien. فيصل. Bien فيصل. نضال هيا. هيا جابك ربي، هاي اجي عاش بنتي باش تعاوني على ماكلة خوك. ايش امي الزيارة غدوة راهو. عاد شبيه زيارة غدوة، شنو المشكلة؟ يا خسرنا الوقت ننساو 100 حاجة. هيا اعمل لك سلطة عاش بنتي. وإذا الكل باش خلينا ندخلوه المروانة؟ وش فيه؟ شوية ماكلة شوية غلة خضرة، شنو اللي فيه؟ ولدي رميت بالشر مسيكن. كان عطا ربي راني كل يوم نعمل وقفته، اما غالب. امي مروان مش مستحق الماكلة، مروان يحب شكون يقف معاه ويفهمه، احكي معاه اسمعه، هذا باش تنجم تعاونوا راه. باهي باهي. علاش حبيت تحرق؟ اخي ديما تسأل انت. وانت ديما ساكت. عندك خواتي؟ ما عنديش. امك وابوك عايشين؟ لا لا. باهي باهي كهو ما عادش نسألك. باهي آخر سؤال. اسمعني لمهم الكل في سؤال بركة واسالهم. انا نعجبك؟ هيا يفرقوا علي الحظ عاد. هاي شنو نهار الكل بحال كي نويت الكل في البيس. هيا عاد امشي. اي ماتي شوفك شبيك يا حنان، شبيك؟ نادر infirmière نخزروا لها. نهزك ماما. لا لا ça va نمشي ناخذ الدواء نتاع العادة. متأكدة؟ بالك مسكين ناخذوها بالعين. ما طبتيش راني جعت. شبيك سكت مرة أخرى؟ انت مخك شي قال. أنا نحب نسمعها من عندك. ايش باش تسمع؟ لينا مت بالشر، الفطور باش يفوتنا. هاي اسمعني سي عيسى، شد عليه ولادك، فهمت؟ الولاد يزيو بلا مشاكل. ايش عملت؟ صاحبي راجل. انا نحكي معاه يا اخي قص علينا البيس. الولاد سايب علينا بلا بيس ومشاكل. حتى انا كاش البيس خلينا نمشي. الحمد لله. ادخل. سي حاتم، حبيت نقول لك راني المرة الأخرى كنت كاسحة معك شوي، سامحني. بالعكس، كلامك مسني برشا. ما كنتش نتصور المدة اللي عديتها معاكم بدلت فيكم هذا الكل. سي حاتم، انت رجعت لنا ثقتنا في رواحنا وخليتنا نغزروا للدنيا بعينيك. قبل كنا خايفين من اللي يستنى فينا البر، وتوا خايفين اما مش كيما قبل. شوف واش قاعد نحضر، disposition جديدة. هذه هي ال disposition. هذا هوني شهاب. ما عندك شيء، هاك أصح من الجن يا أخي. ما شفتش؟ هذا في عوض تفرح اللي جاتك خدمة وانت نهار كل تنش في الذبان. اي نش اش اخرج. باهي فما كعباتي في غرقان. لبنى اخرج. امان يا نادر، ترضاني نخرج يدايا فارغة؟ انت حتى ليلة تحلب لي. نرضاها. برا سيونز حاجته بيك. اش فما شريف؟ برا قولوا لي هو اش فما. باهي. ماكش باش تبطلها الصنعة؟ شكون مازال باش تبعث لي؟ لبنى سمعت بيك طيحت صغير، بصراحة سخفتني. كان جا في بالي راني قلت لهم ما يقربوكش، ولا راهي فضيحتك فيحت في الإصلاحية الكل. أمك اللي جابتك وما عرفتش تصونك، أما كي تجي تشوف حطتك في البلاصة اللي تستحقها، بعدتك للي يسوى واللي ما يسواش، كل واحد يجي ياخو بايو يطيشك. جيت لي أنا وعملت لي فيها شريفة بنت الفاضل. تي برا شوف روحك في المراية قداكش تسخف، جايبتها ماضية وفهمتلها، وانتي من داخل قزاز كسر. اللي كيفك ما تتهزش حتى بمقص النار. زوز فرانكو برشا فيك. يقلب منظرك، يقلب منظرك. لبنى لاباس؟ شبيك لبنى؟ Ça va؟ هاي الاولاد تلاقوا بيه مليح، d'accord؟ ذهين. شوف اول حاجة، ها ردوا بالكم على يديكم. تي شنو تو وقت لعب تو؟ فهم؟ اخزروا لي مليح. هذه هي اللوحة، ناخذ dimensions تاعنا المطلوبة. D'accordo؟ خذ لي هنا ما ناخذ dimensions، par exemple ناخذ 30 سنتيمتر، نرسمو dimensions تاعنا ومن بعد نقربوها للمنشار ونخدموا الماكينة. سي سفيان. السلام، اهلا سي عباس. شنو الله يعينك، لاباس؟ اعطيهم راحة صغيرة. هاي تفضلوا الاولاد، هاي نرجعوا من بعد. هاي مروان. باقي فيك شحية راسك؟ عجبتك حالتك هكا تعوم وتغطس في النجارة والغبرة؟ نعرف اللي ما يطلع منك حتى شيء. مش من المفروض راك تقرا في مدرسة السياحة؟ من السياحة إلى التمرميد. لا ينفع العقار فيما أفسده الدهر. اقلب منظرك. ششت. سي يونس. شبيك؟ اجي اشوف السايق قدام باب الاصلاحية. شفما؟ لازم تشوف بعينك. لا نهار تجيب خبر باهي. حطوهم هوني pour le moment. سيس عايش بشوية بشوية هبطوا هكاك. C'est bon. سي عباس يعطيكم الصحة، ربي يفضلكم. اما ربي عندي طلب اخير، راهو ياسر فركسونا لبرا، راهو فركسونا على الاخر على الاخر. لا لا، انا نعطي التعليمات نتاعي باش يخففوا عملية التفتيش هذه، واذا لزمتها ونحيوها جملة واحدة، ما عادش فما تفتيش. عايشك عايشك. حتى هذا ال voyage الاولاني، مازالك voyage اخر، وهوكا حتى البيانو صلحتهولك، OK؟ فضلك صديقي. الله يخليك. هيا الاولاد، هيا نهار راح. هيا يا سي حاتم، اي مشكل يعترض سبيلك تعرف اللي المكتب نتاعي محلول على ذمتك. كثر خيرك. بارك الله فيك، هاي ربي يوفقك. عايشك. يعطيكم الصحة يا ولاد. ميرسي. أما ياسر بطي أنت. اش قولك؟ Très bien. باهي مالا نستناكم ال voyage الجاي. باهي ال voyage الآخر. OK. ايش عندك تعمل؟ قعدنا ساعتين انا والاولاد نلموا في les instruments اللي قدام الباب. تتصور الصاله تعبات؟ Les instruments اكثر من الكراسي. صاحبك هذا ما خلى حتى musicien في البلاد ما حكالوش الحكاية، وليت ما عادش عندك club، وليت عندك كونسيرفاتوار كامل. الحق انا خفت على يونس، انت ما شفتوش كيفاش عامل. اسمع، يلزمك تبدا تخدم على ال concert توا، لازمك تعمل لهم objectif يخدموا عليه. زعما نخلطوا؟ هاي نخلطوا، علاش ليه؟ عندنا وقت مازال. تعرف انا ديما نحس اللي الفن نجم يبدل برشا حاجات في حياتنا. حتى لين عشت l'expérience هذه وريت بعينيا. بس الحقيقة قبل كنتي كنت حاجة أخرى، من بعدك تبدلت. نقصد معناها قبل ال club de musique، الولاد من بعد ال club نفسيتهم تبدلت. انت خليتهم يتغرموا ولاو عندهم جوانح، خليتهم يحلموا. فما برشا بلايص كي تدخل لها تحسها تخلقت باش تقعد هكاك وما تنجم تبدل فيها حتى شيء، على خاطر الفن يعتبر عند برشا ناس تفرهيد برك. وقت اللي هو الفن ينجم يبدل حياة génération كاملة، وال instrument يولي في بلاصة ال matraque. قولي وقتاش تخرج ال résultat تاع les analyses؟ تو يكلموني. مالا باش ترجع تخدم؟ هاي bien sûr باش نرجع نخدم. انا قعدت نهار واحد في الدار باش نترشق بالفد. إلا عندك حق، ظهر اللي خرجت مزروبة. وعليا. لا وتاتك. نقص بريك. برا شد بلاصتك. شوية زيت. كان مازال جيعان نرجع عايش ولدي. ناقصة برتقال. اي ناقص énergie انت، برا شد بلاصتك، تحرك. شنو هي؟ ناقص اللحم. شنو؟ ناقص اللحم. ما يزيش ما راسك بلحم. برا شد بلاصتك، ما قل ربيتك. طير برا شوف واحد تكون معاه. والله ال boxe يعلمك النظام. نضحك. ايه هاي جيش حكي. ما تغش ما تغش. جاكا ça va. اسمعني، حكيت مع المدير باش نمشي نتفرج معاه في ال tournoi نتاع ال boxe. تحكي بجدك؟ اي. وقتاه؟ غادي. معلم معلم يا king. برا حضر روحك برا. اسمعني، نجم نطلب منك طلب؟ تو غدوه نحكي. نجم قبل ال tournoi نخطفوا روحنا بقضايا ربع ساعة. ربع ساعة. باهي قل وين تحب نمشي؟ كلاسيكو الماضي وكورتوا خلص كرة الإعجاز، لولا ينتبه كورتوا لكان الثاني، وهذا ممكن سيناريو الأربعة والخمسة. خطيرة كاريتاك، خطير جدا اللي ماركيو باش يسجلوا، يمشي الكرة مدريد، الكرة الامتلاك لاتشو، والنهايات والعبرة بالخواتيم، جات سهلة عن طريق تير شتيجن. تسكت. من اليوم ال commande عند مروان، اللي حب يتفرج في حاجة يشاوره. نسمع بواحد فيكم تجلطم عليه ولا سمعوا كلمة ولا حب يتفرج بالسيف من عليه، عينيه نجبدهم ونعطيهم لكم تلعبوا بيهم بيس. راكم. بعدتك للي يسوى واللي ما يسواش، كل واحد يجي ياخو باي يطيشك. جايبتها ماضية وفهمت لها، وانتي من داخل قزاز كسر. يحيى يحيى، ها لاباس؟ طاح السكر. تو نعيط لك ambulance. لا لا، قاعد نجيب لي الدواء من الصبح. ساعد روحك. أنا من؟ دي درمي. اش تحس في روحك؟ علاه ساهر في الاتelier الوقت هذا الكل كي تعرف روحك تعب؟ شنو الفرق؟ نسهر لهنا ولا في الدار؟ en tout cas وحدي. باهي المرة هذه قدر ربي أنا موجود، والمرة الجاية ما نعرفش ايش ترسي، الله أعلم. ما تخافش، نستانس ديما دوايا فوق. لازم نحكي مع حسام. شبيك هبلت؟ نحبو يعرف حتى شيء. ولا هو مازال يهمه؟ تينا عارف اللي مانيش في مخه، اما نحبوش يعرف. Et puis quand même مانيش قاعد نودع. ها؟ لا لطف عليك، لطف عليك. هاي ساعدني نسكر الحانوت ونروح لداري. شو اللي نسيته؟ هات عليك خلينا نوصلك. لا لا لا، استانس نمشي وحدي. هاي تصبح على خير، يعطيك الصحة. تصبح على خير. على خير. شحوالك حسام؟ اهلا حاتم، توحشتك يا راجل، وين حيك؟ قبيلة كنت في الاتelier بتاع ابوك. اي شنو احواله؟ قداش عندك ما طلبتوش؟ شكالك مني؟ تعرفوا يحيى ما يحكيش في الامور هذه. امان حاتم، لازم تعديهولي. انا توا بعيد على الاتelier. انا قبيلة لقيته طايح في القاعة coma diabétique. ولاباس توا؟ حسام عندك بو مش عادي، علاه خليته وحده؟ ما عندي ما نقول لك يا حبيبي، سامحني. لحظة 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 لحظة، نبرفو من غير ما نعملو حتى حس. لا مهبول انت. رسم انت كيف باش تبرف من غير حس. يشدونا يباصونا. اسمعني، نبرف من غير ما نعزفوا. هاي 4 3 2 1. اسمع هذه، اسمع هذه. عاود عاود. 4 3 2 1. فما نزل لعبة ولد المدير. اوكي حزاني شنو؟ هاي خويا، هاي الله يرحمه فيك. ما عندي حتى مزية. حبك في المستوى. ها انا كي نوعد ننفذ الوعد نتاعي. والديك سخان. شنو سخان؟ سي عباس، سي عباس، حاجتنا بيك في ال dortoir سي عباس. C'est urgent. شنو فما؟ سلام. سايبها تتعدى. تفضل مدام. شكون عمل فيك هكا؟ شكون عمل فيك هكا؟ ما عرفناهمش شكون سي عباس. وزيد مروان ما حبش يتكلم قد ما حاولنا معاه. اللي عمله هكا جيبوا لي حتى من تحت القاع. واضح؟ واضح. تمشي. اي تفضلوا ارتاحوا شوية، اخي دخلوكم تشوفوا اولادكم. ما يلزمكش تقعد هوني، شوف لك حل باش نخرجك من هنا حتى لين تتعين جلسة. برا نمشي لأمك تستنى فيك. تحب تعرف علاش تضربت؟ اللي ضربوك باش نجيبهم ونعاقبهم واحد واحد. ضربوني على خاطرني ولدك وعلى خاطرهم يكرهوك. لا عرفت تربي ولادك، لا عرفت تربي ولاد الناس. مانيش باش نسامحك، مانيش باش نسامحك. أول مرة تجي هوني؟ بنتك هذيكا شبيه غريبة. سكت شوية هدوء. مدام البنت حتى يعطيك الصحة. يس هاي قوم غادي، قوم. هذا تفضل. هاي قوم. لا برا مشي. جاكوب مش باش تهبطوا معايا؟ لا لا ما يصيرش، امشي وحدك. ما تقوليش هربت. هيا ادخل ادخل. Ça va؟ اش عامل؟ لاباس. كيفاش خلاوك تجي؟ جاكوب خلاني نجي. تاكل حاجة؟ نحط لك تفطر؟ صح. اسمعني يا ولدي، اسمعني عليك مروان، شبيك؟ اش عملتوا له بلاش؟ عملتوا له؟ تفضل هذا. بسم الله عليك بابا. شبيك عزيزي، شبيك؟ شكون عمل فيك هكا بابا؟ شكون؟ جاي النهار اللي تقابلنا فيه ما غير barrière بيناتنا. شافك بوك؟ ها؟ بسم الله على ولدي، بسم الله على ولدي. ما تخافش بابا، ما تخافش. اسمعني، هكا كلمت المحامي باش نمشي قبل الراجل يشكي بيك. قدرة ربي، قدرة ربي، ما يسيب ولا ما يسامحك. باهية؟ علاش يضربوا فيك؟ علاش؟ اش عملت لهم انت بابا؟ اسمعني، مانيش باش نسيبك راه بالكل، مانيش باش نخليك. تمشيو لدار خالتك، مشي اقرا اللي تحب. اختار المكتب اللي تحب عليه. مش قلت تحب تعمل tourisme انت؟ ها؟ اعمل اللي تحب. اسمعني، جبت لك الماكلة اللي تحب عليها. ها هو الطن بابا اللي تحب عليه. مش هكسفر بابا، مش هكسفر. كل بابا كل، اسمع اسمع يا ولدي، اسمع عليك. هو بابا هاي سلاطة. جيبوا لك قضية قاعدة تتغطى مليح ما هو؟ ها؟ كل عزيزي، كل بابا كل كل، اسمع عليك. فاش ليه انت تو؟ قول بابا قول قول، اسمع عليك وراس ولدي ما نخليك، والله ما نخليك. ما تخافش بابا. سامحني. سماح بابا، مسامحتك الدنيا واخر. سامحني انت. you.